ما كاش Red Chicken، لازم لولو تجيب لكم بعد. دوك نوصيه لازم يجيب لي الخبز، نزيد نوصيه يجيب لي بازماتي الرز. رحمة داك ال plat نزيد لهم معاهم، حبيت نزيد معاه chicken curry باش ياكلوه في السحور. حابة دوك نكمل هكذا نروح نزيد نخرج شوي. اخرج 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 القرعة تاع الماء هاوليك، شوف القرعة غير في العالي باش يرفد. شوف dégage، اجري اجري اجري، اطلع منها، اجري اجري. Give me some chips. It's over there. زين. There. خليها وراي. هات حبيبتي، ارواح ارواح. What's this? Is that for me? يا اخي ولي جبد منا وكولا، ما حبيتش نحطهم لك في المهم. Yum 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 yum. You want one or two? Yeah, one. Go. You put both. If you like it, just you tell me, yeah? Close the door. I like it. Close. وجدت وسمه تاع البوراك. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اهلا وسهلا بكم. واش راني مفصلة اختي؟ اني لابسه survêtement. عندك ما ديري اختي، ما نحشم ما والو. كي قلتيها حشمي وانا ما نحشمش. هاكي هضرتي وجاوبتي روحك زينة. راحت الحشمة. جاي تحكي لي تاع واسمو. اسمعوا دوك نوري لكم الطاجين كيفاش خرج لي. انا وراسي ماكم والله ماني نقجم، والله غير sérieux. قولوا لي نزيد معاه حاجة يا اختي، ما قنعنيش. راح ندير سلطة تاع الفلفل. واش نزيد معاهم؟ طاجين كيما هذا دوك نوريه لكم. راني حايره واش نزيد. حبيت نزيد شوية crevettes en sauce. واش رايكم نديرها ولا ندير chicken curry؟ عندي le blanc تاع ال poulet جاب لي ربي ندير لهم chicken curry. شوفوا لا مليحة هكذا ولا نزيد. ديرونا partage le live. شوية معدنوس déjà. شوفوا، au lieu ندير جواز جلبانه في واسمو، درتو خدا ريحه التحمار، ريحه الواسمو، درتو لهنا. تعرفوا تكذبوا، الريحة ديالو درتو بالقرنون. Voilà. Voilà، شوفوا، راكم تشوفوه la sauce كيفاش جات معقده، كارثه. قرنون جلبانه درتو bien معقد. واش تقولوا لي؟ واش تنصحوني نزيد معاه؟ اني حابة نزيد معاه كاش حاجة. Be strong. انا إيه حنونتي، انتي مريضه، انا كل يوم نجوز هذا الشيء. مقنوطين. واحد ندير البريك، راني موجده كلش التاويل تاع البريك. واحد ندير السلطه. خمموا معايا. Be strong، I'm strong حنونتي، تكد be strong woman. متزه فيهم كاع. روحي نوريكم les travaux اللي راني فيهم برا. روحوا تشوفوا الدار كيفاش راهي. وهادو مكسرات اليدين قاعدين هنا يدوروا في les lives. Les jalouses. ها انا وريت لكم الطاجين تاعي. شهيتك في الجنة اختي. يا اختي قتلوني تعاني، وليت نقول كيما هما جلبان. اختي اللي نقول لها واش طيبتي تقول لي جلبان. قلت لهم حد ما خير من حد، كاع يسمونا جلبان. يا اختي كاع يسمونا جلبان. اوه يما ديك الحريره. اوخ كيفاش نحبها متقله يا وختي. يا عمري تغيظني عمري، تغيظني عمري اللي ما ياكلش حريره كيما هادي. تغيظني عمري، تغيظني عمري، تغيظني عمري، تغيظني عمري اللي مخدة عائلتها وما ديرلهاش حريره كيما هادي مع بريكه اليوم. تغيظني عمري اليوم عو كيفاش يتكسل هكذا ويقول لي شبيك لبيك عبدك وبين ايديك. اليوم تغيظني عمري اختي. وزيد درت له البريك اللي يحب هادي، خليتكم ندير بها. يلا نزيدو نديرو لهم chicken curry، هادوك الحبابر، ونزيد ندير لهم chicken curry حنوناتي. نعبوها مكسرات مدقدقات اليدين، اللي ما يطيبوا ما يندبوا، يقعدوا في les lives يندبوا. انا je m'en fous، انتو تحاربونا نحارب اختي، signalez وحتى الغدوه اتحدوا عليا. Même ال partage زعما ما تحبوش، normal خو. حنا نخبو هادو، نخدوك ندير لهم تاويل تاع chicken curry هكذا. دوك نجيب ال service تاعي اللي نسربي فيه. Un beau service، un beau service باش يجي شباب لازمني le verre. Un beau service avec le verre. Voilà. نزيدو نجيبو الحطبه تاعنا الزيناتي، حطباتي. ها يا يما ديك الحريره، يا يما يا يما يا يما يا يما على الحريره المغربيه، يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما اختي، يا يما كي نضربها بالبريكه، بالبريكه اختي. اوخ وراس يما ما نخليها لكم. وزيد درت لها الخضرة تاعها مقطعه هكذا. يا يما درت لها واحد الخضرة يا البنات، la vérité مهتمات مهتمات، ودرتها متقله يا اختي، درتها متقله. شوفوا هذه يسموها الحريره المغربية اختي. Oh là là، شوفوا كيفاش نحبها معقده. شوفوا يا اما كي نبدا ناكلها نعيا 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 بال vermicelle. Oh là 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 là، يا يما يما يما. نزيد ندير لهم هذاك الجلبان ونزيد ندير لهم chicken curry. هذاك chicken curry ياكلوه في الليل اختي. بعدا وليدي رامي، عندي الناس نبعث لهم تانيك. هذه اختي، بسم الله، هذه تاع البريك، هاوليك البريك. دوك نديرهم مع الاخر، نديروهم كيف كيف انا وياكم. نزيد نحطو البيض، نعمر السلة تاعي. عندي المخبأ السحري تاع البيض. شوفوا البيض، شوفوا كيفاش ندير. دوك نعاود نولي. الصبر حال شي ناس. شوفوا البيضه، شوفوا الدجاجة تاعي راحت بيضه. البيضة تاعي يا عمري شحال شاطرة، يا عمري على البيضة تاعي كيفاش راهي تبيض، ما شاء الله ما شاء الله. البيضة تاعي كيما الدراهم عندنا هكذا يبيضوا، كل ما نوض نلقى الدولار يا اختي. ها وبالزياده اختي طرقت، يخو على البيضة تاعي، يخو على الدجاجة تاعي. الدجاجة تاعي ما لقاتش وين تفلق البيض، خمخت باضت لي اكثر من اللازم. يخو الفرماج غير يولد، يا وختي على فازو البواطه كاين وانا زدت نعبو الخير اللي ما يبانش على مالي. واش هاد الخير يا سبحان الله، ربي يكثر الخير يا اختي. يقعد وجهنا هكذا الله الله باشوش. عندي بواطه محلولة وزيد حليت اختي. يا فازو يا فازو يا فازو، خلي نزيد نعمرهم بالفرماج هكذا اختي، نخليهم هادو غدوه نتكوكلاو معاهم. نعاود نعمرناها البواطه يا فاشكي يا اخي. غدوه نطيبوش من الليمون. غدوه أنا جبت الحوت، غدوة نديرو فيها journée حوت. غدوة الحوت يا أختي، غدوة الحوت يلعب دور. اللي راكي تسبي ولا كي تقولي راكي في ودني. لا لا أختي والله لازم نزيد لها شوية تاع وسمه. لا نزيد لها. درت لها ال vermicelle شوية سختي، نزيد نملح شوية on sait jamais، ونزيد ندير شوربة فريكه، وغدوه ندير طاجين الحلو. خلاص لي غدوه يسموني طاجين الحلو. ندير لهم chicken curry، نزيد ندير لهم chicken curry. مساء النور عمري، ديروا لنا partage le live البنات الشاطرات العذرات. هادو ما التاويل كاع تاع البريك. اختي ظهري ظهري وجعني، سما ظهري وجعني اختي. نزيدو السلطة تاع الفلفل هكذا ونحبس خلاص. هذاك الطاجين تاع الجلبان، عبالي دوك صاحبو السور يحبوا الجلبانه، نبعث لهم. ولادي يحبوا الكاري اكثر من هذاك الجلبان باللحم، هذاك ما يتحرواولوش كاع. دوك غير انا وعو ناكلو، سي ما نكثرش الشوربة والبريك. راح نزيد ندير لهم chicken curry حنونتي. اللي تحب تدخل في اليوتيوب تلقى الوصفة تاعي تاع chicken curry حنوناتي. السلام عمري، قولي انا toujours نقول ان شاء الله عمري. عايشه بكلمه ان شاء الله، على بها ربي رزقني، ما قستيهاش كاع. عمري ما قلت اح، الحمد لله يا ربي نعمه. الله يخلي، الله لا يخلينا لحد. ان شاء الله ربي ما يخلينا تحت رحمه حد. ونقيت الكوزينة شتوها من قبل تخلع. الكوزينتي كانت تخلع، سمعتو الحوايج كاع عباكم دا 10 ساشيات اليوم من laundrette. حق الله العظيم عوغي راهو يعاني من laundrette. Parce que ال garden تاعي، روحوا نوريكم، اروح نوريكم حالتي كيفاش راهي، راح يبني لي الدار. اروح نشوفوا كيفاش راني نبني. ماكوش تشوفوا شبه الكابتن تاع اختك اللي كان مع اختك. والله غير نموت على الكابتن اللي مع اختك. شوفي حالتي كيفاش راهي، شوفوا. Non parce que c'est pas راهو يبني، انا مع البنيان راح يبني لي دار هنايا complet. هاد الدار complet باش نحط فيها الدوزان. شوفوا مسكين ها راهو يبني، ها هادي complet une maison. ها ديك architecte كيف فيها يبني هاد الدوزان كاع يتيك. رانا en plein بعد تشوفوا الدنيا كيش تولي تشعل، بصح هكذاك ونطيب اختي نزيد نتجاها. شوفوا مع الاخر كيفاش تولي. هاي ليك هادية ودير قريب 30 مليون تاع الجزائر. شوف سقامت لي هادي 30، واحد 30 مليون. هاوليك هاو يدير هو هكذا. راني هنايا راني en plein travaux، قسما بالله دوك تنخلعوا في العيد ان شاء الله يا ربي في ليلة 27. راني حابة في ليلة 27 نكون معاكم، ندير صدقه مليحة ان شاء الله. هاوليك راح يبني لي هادي، راح يبني لي هادي اختي. كانوا يديروا قريب 800 pound، شريتها ب 600. لا ما بالي شحال دير. شوف 800. شتو ان شاء الله ما تربحوا. مريضه قالت لك كاش واحد، خليها تهضر حتى الغدوه اختي. هذيك شوفي انا وين راني ساكنة، ما عندها ما تقدر 25 سنة. شوفي المواعن اللي عندي هادو بزيادة على اللي عندي في الدار. شوفي هادو كاع دوك نغسلهم، شوفي هادو كاع باش يتخباو فيها. هاد الباب الله يسترك خرجوها لي ما نسحقهاش. راك عييت خو، والله غير راك تبان عيان. دوك ندير لك شوية حريره وندير لك تقعد تفطر معنا اليوم. نقلعوا. والله غير كاين واحد الطاجين تهبل عليه بالجلبانه. الجامع يروح يصلي معاك الجامع، هو كشي في الطابله كيلو راجي. يطولوا عليه. يطولوا عليه. زعما انت تصليه complet، تصلي التراويح باش تفطر ولا كيفاه؟ لا لا المغرب برك. المغرب برك وما تقدلوش. اسمع لازم تصليه في الجامع. ونهار تتزوج نديها معايا. نديها معاك للجامعة واختي. خلي نديها معايا. يما لا هكذاك لازمك نديها تجي البابياك ونطر عليك. اختي لو كان يمسولي الدوزان. شتي كشراني، شوفوا كشراني هذا الكادر اللي شريت الكبير. شوفوا كيش بدلت الصالون ومن بعد تشوفوا المفاجآت. راني en plein travaux اختي. من بعد دوك نسيق الدنيا كاع، نسيق الدنيا كاع نرجعها تشعل. وشوفي الناس كيش يحبوني خوان ويقصر معايا خير منكم نتوما يا المزيرات مسمومات. اختي نايضه تدعي فيا، واش تدعي اختي؟ نقول لك الدنيا بلا ذنوب على مولاها تذوب. على بها مسكينه هي دعات فيا parce que راهي هكذا سنتر. خليها تقعد مسنتره اختي، انا ما عندي ما ندير للمسمومه كي تتسنتر. يقول لك واحد كي يتحدوا عليه عنده ربي. اختي انا عندي ربي، 12 سنة وما دايرين الحرب عليا. انا عندي ربي والناس اللي هكا. واش وكلت انا في هاد البلاد، واش طعمت، واش درت، واش واسيت. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. نقول له كي يديه مسكين عمره يريح شوية اختي، يريح باش من بعد يوصلو. وين حطيت الغراف؟ مانيش حاطه نقعد غير نجبد هكذا. نزيدوها الفريك. نجبدو دوزان تاع البريك. هاوليك بعد هذا الزيتون ما ننساش في الفريجيدير كي خلاصه، وندير به السلاطه. بعد السلاطه تاع الفلفل ونحكمو هذه البيض، نعاود نرجعها بلاصتها، نخلي غير ربع حبات parce que حكمت لي البلاصة الدجاجة. المهم الدجاجة تاعي كي ولدت عاودنا رجعناها، نخلي البيض وندير لهم دوكا ديك تاع chicken curry. هاد الوصفة لازم طيحوا، ما مشاتليش بزاف، راني موجده الوسمو ما نحلبكمش كاع. هذا الوصفة برا الصمه، غير تروحوا لليوتيوب. نقطع غير الدجاج قدامكم. غير ما بعيد الشر، شادي اللي خبط. شكون تحب chicken curry؟ هذا ال boucher كي نقولوا له تجيب لنا وحده يجيب له بلا، دير لهم شادي نخليها غدوه نديرو بها les quiches، دير لهم غير شوية ومن بعد باش كي تجي دير له direct الروز لولو. والله ما من داك البارح حتى درت لهم البيتزا. Voilà شوفوا البنات هكذا، هذايا دوك نحطو يتقلى. يا اختي نفرح بنتي، معليش هذاك الجواز، هذاك الجواز جلبان تقدروا تقولوا الكتاره، الكتاره ناكلوها نوعو، نموتوا عليك même هي تاكلو، بصح هاد ال plat يموتوا عليه. روحوا لعندي لهيكا شوية مزيان دارتو هنا، نشلل دقيقة هاد المواعن نعاود نولي لكم باش ما تخربش عليا الدنيا، وبعد نديرو ال chicken curry كيف كيف. ربي يعاونك، يعاونك ان شاء الله اختي، ربي يحفظك، ربي يحفظك اختي. انا نفرح بالشيء. انا شفتو بنتي البارح هي تاكل وانا نتوجع معاها اختي. نحب هكذا. خصنا ندير الفلفل الكحل وكاع التاويل تاع، نديرو لهم شوية حار. chicken curry تاعنا راني درت البصله وكاع، ما نحلبكمش. شكون اللي تحب الوصفة تاع chicken curry؟ يلا قولوا شكون تحبها. المرأة قوية، أنا صنديدة مع الغاشية. كنت تشوفوا كيفاش معقابي، وحق الله غير je m'en fous. عوام complet وانا نحارب معاهم، ماشي حاجة جديدة. حياتي كاع وانا نحارب هكذا، pourtant ما ندير لهم والو. هاد الطبسي طلع لي في راسي قسما بالله. شوفوا رميت الاول، رميت الاول طلعوا لي في راسي اختي. كي عييت منهم، شابين ولا لا؟ لا عييت منهم اقسم بالله، غير بزاف المواعين عييت، عيوني ورا من نهار ديتهم. عندي بزاف ملي شريتهم، حرق لي راسي يا dégage. خصنا نغسل غير المواعين خفيف ظريف ونكملوا la recette تاعنا. غير يتقلى هذاك الدجاج ومن بعد تقعد غير تاع السنة هذه نقية. يا عمري شحال نحب كي تكون الدنيا نقية. هذا تاع البريك، من بعد السلطة تاع الفلفل، هذا البريك اختي. شفتوني كيفاش راني en plein travaux يا اختي. بصح وقت رمضان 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 اختي. اليوم زيد ناكل fromage rouge اللي حبته، نزيد Caprice de Dieu. اليوم ناكل فروماج، اليوم هاي حاكمتني على الفروماج. عندي هذا ال Boursin، هذا اليوم ال Boursin كمل نتشنشفو شوية هذا ال Boursin. وحابة ناكل كامونبير يا اختي، ناكل كامونبير. وهادي جبتها بالماستر، هادي ماشي وقت هادوك، هادي ندخل جبتها هنا ومن بعد نستعمل هادي نخليها هنا. هادي نغلق جبتهم هنا هكذا. نزيد ندير القرعة البيضاء، قرعه حمود. ما كنتش تشوفوا فيا، خسارة رعطيتو. استنى عندي القرعة حمراء، شوفوا شوفوا حمود، ni coca ni ودني، ni coca ni ودني. شوف نزيد هادي البيضة اليوم نطرطقها اخو. يا يما يا يما على منتوجات بلادي يا يما، عفوني ما يحبناش. انا ما تخلعنا ني لا انجليزي ودني، حوايجي ما نحيتهمش العشية هكذا. نزيدو نشللو هاد الموعنات. وجدنا الحوت الغدوه، هادي تاع البوراك. هيا الله التبسيط. نزيدو نجيبو مسمون، نخرجو هاد الحبة تاع les boulettes. هذا البون يعطيهولك يا تيمو عامي. نزيد نخليه يتقلى شوية. الحريره تاعنا طفيت عليها تهبل. ال morceau هذا تاع ال poulet. نخبيه الغدوه، بالك لولو تحب دير des quiches ولا بصح يكون على الحاجة فازوسي. روحي ترنكي على روحك، انا ancien handballiste 11 سنه. ارواحي برك يصح لك وشري هاد ال survêt. قاعدي تضربي في الطايوان تاع واسمون، دبي على حناكك وضحكي في الغاشيه. الحديدوان يا ال clown. ها موتي اختي موتي. عندي، شوفي les baskets هادوك اللي تحلمي بيهم انتي، عندي مليار. ما نجيش نقول لكم حلمت بها وشريتها. عندي les survêts غير النايك. انت حلمي وانا نلبس. اختي انت عندك la taille، اختي انا 30 سنة زواج. انت عندك la taille، اختي انا عندي الدراهم اللي نشري بهم. انت يا ديري la taille وانا نلبس. اختي روحي شريها، انا ندير la taille، انت ديري la taille وانا نلبس. تخيلي انت handballeuse la taille اللي كان عندها حرشه تتزعزع يا جدك، حرشه اختي. mais دوك خلاص عندي الراجل 30 سنة يموت عليا، واش نزيد ندير لك؟ انت قاعدي حوسي، قاعدين نقبي في مور الزهر. عندك الوقت، انا ماني نطيب الراجلي. شوفي انت اللي من طيبي. هكذا اختي. انا نموت بالفرحه كي تقعدوا تقصروا ما تتناقشوا معايا، ما عنديش problème، حق الله ما تتناقشوا ما عنديش، parce que انا عرفت قيمة الناس كاع، خلاص قيمة الناس عرفتها، قيمة التنوفيق من السوشيال ميديا. تعرفي الناس المنافقه، عرفتكم الجوب اللي تحبوه خلاص. الانسانة اللي ما تقلقكمش والانسانه اللي ما تحركش فيكم غريزة الغيرة تحبوها. اقسم بالله روحي ترنكي مسكينه هذه من كثرة الحس قالت لي روحي خلاص قطعت لي ياسمني، قالت لي روحي ترنكي مسكينه، نتقتها من فوق القلب. انا الحمام وندي الحسنات معاه. دوك نروحو دقيقة، نروحو بعدا يتشمخ، نروحو نديكم نرمو الحمام الخبز ونجو. والله نروحو نكملو الحسنات تاعنا، نروحو نوكل الحمام ديالي. نروحو نديكم نوكلو الحمام. والله اختي والله ما تقعد في قلبي. نروحو نوكلو الحمام. اروحي راسي ما الحال، نروح نوكل الحمام ديالي اختي، ندير حسنات عافستها لكم. نروحو نروح، الله يبارك ربي يحفظك اختي. روحي نروحو نوكلو الحمام تاعنا. روح انا جبت له ال sachet تاع الخبز ديالو، نروح نحطه لهم، ما يجوش دوكا يجوا غدوه. نروحو نوكلو الحمام. روحي نروح نوكل الحمام. انا قتلتكم غير بالحسنات، قتلتكم غير بالخيرات. نروح نحط في بلاصة دوك يجي الحمام ياكل اختي. Bien sûr راني صايمه، اقسم بالله غير صايمه. وش بك؟ ربي يهديك، انت مريضه اختي، مسلمة سنية عليك، عايشه في الغربة ونعرف ربي خير منك. انا عقدت كان في عمري 16 سنة وعندي راجل واحد 30 سنة وانا زواج. واش تسنى فيا في بلاد الكفار؟ ما يخلعني والو، ما يخلعني والو في بلاد الكفار. وكنت عايشه la belle vie في الجزائر. علاه يا اختي ما نصومش؟ مازال نهار توبه نصوحة. راكي تشوفي لو كان غير يجوا، والله غير لو كان غير يجوا المقنين الزين. ما نقدرش نوسخ كاع الدنيا، بصح نحطها لهم في جهة، خصنا نحطها لهم في جهة اختي. دوك يجوا حق الله غير دوك يجوا يشحشحوا الدنيا كاع، بعدا كيزيد يتشم. دوك يجوا يشحشحوا الدنيا كاع، الله غير يكسر يديكم صحاب ال signal غيور. حق بيت ربي غير ال compte تاعي غيرهم signalé، حق الله. بصح هكذا دوك نزيد نقتلهم بالبارد. الله يكسر يديكم صحاب ال signal. شحال نكذب ونروح. انت يا هشام كروشه كدور في groupe تاع نساء، انت اكبر chômeur في الدنيا. الرجال اللي غيرو من نساء عرفي باللي chômeur وحساد. الراجل غير من مرتو، خلي قليط كيما هذا. دوك يجوا، راني حبيتهم يجوا، ما قدرتش نوزع لهم في الوسط، ما حبيت قدام الناس، والله غير ما حبيت. ما نحط لهم في الوسط، بصح ما نقدرش نحط في الوسط، ننزل لهم في ال parc. الوقت تاع ال parc ما لازمش ندير الناس في الزنقة، في ال parc. روحي نصلي بك انا براس ما غير قيام الليل داير رايو. علي على نناك خليك منهم مخليين في الخطيق راسونا. نموت عليكم اللي تحبوني كاع نعشقكم امور. هادو ما بيش كاع بيهم والله غير راهم غير هنا راح نموت، راهم غير هنا على بالكم. ياه قالت لها شكون قال لك لازم دير ال live وهي تصلي؟ يحبوا المنافقات، يحبوا هذيك اللي نهار كاع وهي تطيح وتعري ورات لهم كلش، هذيك اللي ورات لهم كلش يموتوا عليها تختمها لهم على الاخر بالصلاة. معناتها هي tout terrain، بصح tout terrain فيما يرضي الله، فيما لا يرضي الله. هادوما اللي يديروا لهم كلش، يعروا يسبوا يطيحوا يزيدوا يصلوا لهم en live. هادوك اللي دير كلش توري للناس نساء ورجال، توري لهم باللي capable de tout. انسانه اللي دير الخماج ومن بعد في رمضان تولي لكم بالحجاب وبالخمار، تقعد تعطي un message للرجال تقول لهم باللي je suis، راح تعيط لهم واحد الحمار تقول لهم je suis capable de tout، انا انسانه ما نخافش ربي من الاخر. انتو تغمضوا عينيكم بصح ربي ما راحش يغمض عينيه، فهمتوا؟ alors دوك نتصور لك كي نكون تصورت لك كي كنت نعوم، بصح ما نصورلكش كي نكون نصلي. اسنا نجوز الوقت نعطي الحمام، نرجع لواسمو تاعي. روح يا الكلب روح، غير خصني غير البولدوك هذا، روح يا خو. شوفي هادو ما فيهم الخير حق الله، وراس يما العزيزة غير فيهم الخير. ها والله ما يدير، شوفي chien bulldog وما يديرناش ليك. ها مربي قسما بالله غير مربي. شوفوا دوك لا ولا الصوت راح، ما كان الصوت. OK نكوبي ال live نعاود نولي، نكوبي ال live نعاود نولي. ما كنتش تسمعوا صوت؟ ما كاش. oui، c'est bon، عاو عاود ولا مزية ما كوبيتش، عاود ولا الصوت. يا ودي قلت oui، c'est bon، ولا الصوت راهو جا. هيا bien، كاين نسا مازال فيهم النية، كاين فوفو signal خلاص. دوكا زبيده كي تقول شغل كي تقولي لهم زيدوا سينياليو عباك تحل لي ال bracelet وما قدرتش نعاود نجبدو. ça y est ولا الصوت. شو كنت ديروا نتوما اللي راكو connectés؟ انا وراسك ما تزعفوش مني، بصح واش راكو ديروا؟ راكو غير en ligne وكاع، كاش ما راكو طيبوا، كاش ما راكو ديروا؟ ما تقولوليش راكم مجوزينها غير connexion. دوك ولا الصوت، هيا bien. كاش ما راكو طيبوا، كاش ما راكو ديروا؟ هذا وين جا الصوت، انا نسمعو. كنت 16,000، بالك في ال parc تروح شوية la connexion، والله بالك المشكل في ال parc. راكي مونستني في الكوزينه، ربي يحفظك اختي. والله غير انا مونسين بعض، نكذب عليكم؟ حق الله غير انا مونسين بعض. واش راني خاسره؟ راني فاتحة live وندير كلش. عجبتني تسريح تاع العام، انا تسريح شعري تاع العام اختي. او ما نحب نبين روحي صغيره، ما نحبش نبين كبيرة وزعما عاتق وقادرة على الشقايه ونحوس على الراجل. هذه هي اللي danger، كي تحبي تبيني روحك هذاك الصغر الكبر زعما mûre، راني كبرت، راني واجدة نحوس على العريس. انا نحب نروحي بلا انا دراري. كملت غسلتهم. طاجين زيتون، حميص، حريره، سلطه، بوراك. صحتكم اختي، هادوهم. المهم راكي ديري، راني مع انا قولي لي عندي الوقت نديري مطلوع، parce que هذيك الوقت تاع ما كاش كلش نديرو sur place. بكري بكري كان النشاط، نوضو مع بعض كيما كنت العام اللي فات كنا هكذا. هذا العام والله غير شغل يا كاين حاجة تبدلت في les lives، يا c'est pas normal، كاين حاجات بزاف تبدلوا، ولا القوانين تاع الواسمو تبدلوا. العام اللي فات كنا النار تشعل رمضان complet، وحنا النار تشعل نديروهم كاع المحاجب، المحاجب ودرتهم انا هاد العام والله ما درتهم، اقسم بالله غير موفى المحاجب ونديرهم. عاد 8 يأذن اختي زينة. ضواحي لندن je sais pas، لندن عاد 8، عاد 8 ضواحي لندن والله je sais pas، نكذب عليك. كل جهة وكيفاش يأذن. لا لا اختي خلاوني نطيب، انا راني مع les travaux هذا رمضان ما خلاونيش نطيب. اني انتيك اختي علاش طياب بنسبة الموش؟ لا jamais، انا راني en plein travaux. واش جوزت انا والله وحده ما ديرها في رمضان. شبيكي غير كيما كمل لي الصالون والصبيغه، عاود الصالون تاعي complet. وغير كيما عاودت ال couloir complet وبيت لولو. راني هاد العام راني غير les travaux، ومن بعد كي نكمل هادي نعطاكي salle de bain، راح نديرها كاع واحد le style. عاودو من هيك، كملو من هيك، نديرو السلاطه تاع الفلفل. Direct البريك موراها خلاص لي كلش. دوك ندير غير ال service. ربي يحفظك، يعطيك الصحة والجهر، ربي يحفظ اختي. نحب الماكلة. دوكا والله غير الخدام مسكين راهي قريب 7 ومازال يدور هنا. قلت له قاعد تفطر، قال لي نصلي في الجامع. لا غير قلت له قاعد تفطر، تزاري قريب يأذن، حنا مازالت 1:30، والله غير يأذن على 8 حنا. آمين يا رب. Tu t'adores Faisou, tu es la meilleure. نحشم نقراها تاع بالك تاع tu es la meilleure، والفت النيف والخسارة ما فهمتش علاش. يا خو ديك الطبايع اللي فيا هادي تاع tu es la، والله ما نحب نقرا ال positif بزاف، ما فهمتش علاش، سمحولي. دقيقة تلقايني بلعتها هادي تازو tu es la meilleure، وهادو direct يتلفولي، الله سمحولي. لازم نقولو يجيب لي البصل، خلاص لي البصل. حق الله غير خلاص لي البصل. ام جاونا صحاب كيفك زعما دارت تصاور تاع لبنان، ما قصداش كاع لبناني، واش راك جاي دير عندي؟ قصداش كاع، لقيتني كيفك، واش جابك عندي؟ غير لي لا بارطاجاوك، كانوا يبارطاجيو في ال groupe تاع العراق، دوك ما ولاوش يبارطاجيو، يبارطاجيو غير بالمعرفة، كيحبوا يحاربوا وحده كاع يبارطاجيو لها. انا ما يبارطاجيوليش دوك. شوك شي جاي هكذا معسل اختي. عباكم ما درتش اليوم، ما درتش واسمو، ما درتش طاجين حلو، مانيش كاع مليحة قبيط ربي. قال لكم بالاسم الزبيب مليح. نوجد لها شوية روز تاعها. دوك كي نكمل هادي نزيدو نديرو الروز تاع لولو اللي درت لها مع الكاري. والله كنت حابة نجيب ال service الاحمر اللي هو برا، بصح ماني عازة نغسلو، عندي بزاف، وعندي واحد 15 service راهو برا، قسم وريتهم لكم دوك اقسم بالله مع واسمو ما جبدتهمش. مسكينه ويبني. البصله، ما عنديش البصل على بالكم، قسما بالله. بصح دوك كي يروح يدي الراجل يجيب لي. هاي ضايقت لي، ما عنديش البصل. شريت معاكم هذوك الباكيات، والله ما عندي البصل دوك. بصح مهبول ناكلو بلا بصل، impossible. خا نحب هاد السلطه، نموت عليها. اليوم ندير service vert، جيتي شباب مع ندير service vert، ندير service vert مع ال gris، يجي شباب. طاجين في الوسط. كاري. لا انا ما نديرليش الغناء، ندير غير الخدمة العمرية. نديرو هكذا، من بعد ندير الاخر من تحت. اليوم ندير هاد ال service، نموت على les services. اختي من بعد نزيد نجبد ال plat ولا ندير نص نص، نديرو mix. هكا شغل نحيت جبل عليه. ندير هاك يا هاك، لا لا ندير هاك هاك، ندير واحد هاك. ومن بعد ندير منعكس. ندير هاك، ومن بعد ندير السلطة تاع الفلفل، نديرها في زوج كيما هادو، هادو ندير زوج والاخرين ندير زوج، ونبصلين عليه زوج زوج. بدا يتخبى خلاص. نبدا نخليهم هنا. هذا خلاص، هادو نخليهم، الاخرين زوج خلاص. واحد. Yes. زوج بزوج وزوج بزوج، أربعة. نخبي هذوما، هادو يسموهم تخباو. نجبد الكيسان قريب، نولي كل يوم نحط لكم طابلات جدد. ومن بعد من رمضان كي نسقم نخرج كاع دوزاني لبرا، نوري لكم les services اللي ما استعملتهمش في رمضان. هاي غايضتني service اللي ما استعملتهمش في رمضان، نقلشكم بيهم في رمضان. غدوه لازم نحط طابله تاع الحوت برك، هاد ما تخرجليش لولو خرجاروس وتقول لي نخدم. جبت ال service اللي راح ناكلو فيه باش ما نعطلش روحي. Les cheveux دركا عمر الما manger. ما فهمتش واش كتبتي والله، ما نحوس نفهم كاع واش قلتي، ما نفهمش كاع واش قلتي اختي، vaut mieux ما نفهمش. عمر il va manger mes cheveux، معليش يموت عليهم اختي، ما نقدريش تتصوري هو واش يقدر ياكل من عندي انا. كونك شاطرة بغيتي تجيبي واحد كيما هو، كونك شاطرة. ولادها ثلاث دراري césarienne الاخر والاخرين normal، ومعايا في الولادة، الولادة ومعايا في ثلاثة، اقسم بالله من ال A لل Z. يعني انت تخيلي انت الشعر جات في الشعر. اختي انت مريضه. الولادة معايا césarienne كل يوم معايا في السراء وديما كشي تريح. خصني غير البصل، دوك يروح يدي الراجل يجيب لي البصل. اذا عمر déjà ما اسموش عمر، بردي قلبك اختي، بردي قلبك اختي، ما اسموش عمر. وحق العين غير اسم تاع جدو برك، هو ما اسموش عمر. هيا اللي شح فترات اللي شاطرة تقول لك واسمو. شوفي كلش طاب، مازال غير السلطة تاع الفلفل. دوك ندير غير البريك ونحط ال service تاعي. كملت طيابي. دوك نصغرها شوية السلطة هذه اليوم. اول كانت رود بيلي نبيل، انت راجل قول شكون اول كانت رود. خو اول كانت رود كبيرة عريضه، واش من قهوة تدور فيها خو؟ ولا تدور عند ال boucher رياض؟ راك مزوج انت؟ لا ماشي مزوج، sûr كليت عندي، كليت في restaurant راك تشفى، تعرف اول كانت رود صافي تعرفني مليح. خدمت معاكم يا ولاد بلادي ما تنساوش. كيما مدايرين في الفيسبوك درتو انتو في وقتكم. حمود بوعلم وعريتو الحانوت. سليتونا فرنسا من شريتو زفيتونا كاع ال stock تاع رمضان. تشفاو شريت 1500 pound سلعه تاع رمضان، جيت لقيت الكاوكاو تفاهموا هو واللي خلينا له فاتح. ما تفكرونيش يا نتوما واش دايرين فيا في الفيسبوك. جوزت معاكم بكري نتو كاع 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 جوزت معاكم عرب لندن، كاع جوزت معاكم انا. بصح خيري لي يعميكم حق هاد العاد هادو فيسبوك خيري يعميهم في les recettes، خيري يعميهم كاع. عمري بوعلام طيطيت سعيدة وش بيك اختي؟ شكون بوعلام اختي؟ راجلك بالك في طوموبيل ويشوف دوك ولا مكسل مع وليدو. اسكت غلق فمك يماك. ما تخليش راجلك يطفل مع الولاد، تلقاه connecté normal يشوف كاع الشحاطيط، تلقاه هكذا يطلع في تيك توك. جاي تحوسي على بوعلام. راهي جاينا السلعة بلا داوها لنا حنا السلعة تاعنا داوها. انا مانيش نهضر السلعة كاين ولا ما كاش، راني نهضر في وقتنا حنا اختي وخدونا في السلعة. خصنا نحطها هكذا ومن بعد نخدم. رق فمك بيه. خصنا هكذا ومن بعد نخلطوها كيف كيف. قال انت كليت مني تعرفني بلال. لا تعرفني قول لي. دقت البريك تاعي والشوربه وكاع. كادير de Paris والله ما على بالي شو كتبي لي كادير de Paris. انا تانيك حبيتي ديري لنا في الشوايه انت تاني كادير de Paris. وين نعرف انا اختك؟ انت قلتي كادير de Paris في الطباسه تزعزع يا اختي. بديتو ديرو في الشوايع. بصح salade verte ما تجيش شابه هنا. بنات بلادي يموتوا على الشوايع. وش بيكم يا رجال؟ روحوا جاتكم تشوفوا les lives يخو. اصلا نروح نطلع نوقب نشوف عوبالك ويشوف les lives. مادام الرجاجيل كاع قتلهم رمضان واختي. هاو لازم يروح يجيب لي البصل، مقدرتش، لازم نسقمها مليح هادي ولازم تبرد. Mais n'oubliez pas bien sûr pour لولو. واخا دوك راح نديرو sur place. مهبوله معلمتي هذيك. خو ننسى الواسمو تاع معلمتي. تقول لك chicken curry، تقول لك درتي لي chicken curry وما درتيليش معاه شغل، ما درنا والو. لولو ما ترحمش. يوه شتوها مسكينه تدخل عيانه من الخدمة اختي. Pourtant ما بداتش بكري، بدات على 5. C'est trop beau ce que tu fais. ربي يعرضك mais مريم شحال تحلالي كي تكونوا نسا يقدروا الشيء اللي نقدمو. ربي يعطيك وين منك اختي، ربي يعطيك ما تمناي مريم الزينة. عندي كانت زادت عندي ولدت بطفله ميته وسميتها مريم، هي مدفونة هنا يا اختي. دعاوي قالوا لي الجنة تحت، قالوا لي تستناك في الجنة مريم. بصح كاين مريم بس ما يسواوش. والله حنا عندنا زوج مريم فاميليا كارثه. Bon، واحدة ماشي من الفاميليا دخلوها، وواحدة من الفاميليا ما يسواوش اختي. بصح انتي باينة ناس ملاح، والله عجبتيني. بس ما يجوش الشبان، لازم نديرهم في ال blanc. J'adore tes recettes يا عمري. شحال هايلات هاد البنات، نموت عليكم اختي. والله ما نديرو لها بالشعيريه، غندير لها الروز وخلاص. زيد تقعد تخلط عليا اختي، ندير لها الروز بال cube Maggi وتزمر على روحها اختي. لقات لي الفشيشه هكذا اختي، لقات لي الفشيشه هكذا اختي. عباكم ما كاش كيما هادي الوسمو، هادي الوليمة number one، اقسم بالله غير number one. هاد الدهان الوليمة اللي تحب تشري même في الجزائر راس ديري ما ندي دورو باطل، غير هاد الوليمة كارثة في البنه. انا خاطيني les pubs بالدراهم اختي، بصح هادي j'ai remarqué كطباخه نطيب، ماشي طباخه شافه. انا كطباخه خلي اسمو تاعي كيفاش هو. نروحو نديرو لها الروز. وين طفيت عليه chicken curry تاعي. La recette في اليوتيوب درتها لكم من A à Z. لا نرمي لها شوية قصبر، دوك نزيد نقول له جيب لي ماء من القصبر. اوه تموت بالفرحه، اقسم بالله غير تموت بالفرحه اليوم. نروحو نديرو لها الرز، سلطة الفلفل واجده. شتو راني en plein طراب اختي ونطيب اختي، نطيب. وراهو الغوتي الهبابر بالجلبانه. طيبت الجلبان اليوم، طيبت الجلبان بالقرنون، طيبته هكذا وبعد حطيته في ال four يطيب. درتها لكم هذاك الجلبان اللي درته لكم بال rôti، بال poulet farci هذاك اللي بالقرنون، راني درت واحد لهيك. اختي انا sérieuse، je suis très sérieuse. هذا هو الاخر اللي قاعد نديره لها. غدوه لازم نروح نشري الروز بابا، راني نستنى فيها غير ما تخدمش غدوه. وغدوه نروحو نديرو big shopping تاع 10 ايام الاخرين. غدوه ان شاء الله بالك نديكم معايا تشوفوا القضية نتاع الايامات الاخرين تاع رمضان. القضية نتاع رمضان اختي. غدوه خلصني البرقوق. خدامه بنتي اختي، راكي تحوسي عليها. خدامه بنتي هنا كي عايشه في UK، عايشه في لندن اختي. بنتي طباخو. والله انا عندي العين على راسها. شوفوا الدوزان تاع الوسمو. بصح عندي فاش عندي كلش اللوز الجوز هادو يا اختي. لو كان غير ديت زوج بايط تاع العينة، جاب لي العينة. بصح العينة تاع les sacs، من les sacs جاب لي تاع الماكلة تاع السماك، ما عجبتنيش. عندي الكاجو يا يما شحال راني متوحشه. جاب لي هذه العينة ما تعجبنيش. بصح والله غير واحد الوقت كنت ندير منها. عندي تاع السماك. هاد البلاكار مور رمضان عندي ما نخمل فيهم. Je vais préparer mon زفيتي زبيطي là mon mari je veux فطور avec زبيطي الفطور. وختي كنزه ساسي merci pour les 200 étoiles، ربي يحفظك اختي كنزه. راكي جديدة يا اختي، نعرفهم كاع اللي يبعثوا les étoiles. انا ندير لها الروز تاعها والله ما نغبنها. الحريره تاعنا راهي واجدة. شوفوا ال cube كيفاش يدير. هذه السمن اللي قلت لكم هايله، خبيتها هاي ça va. دوك نقول له يجيب لي البصل والخبز. كي درت ال cube دوك ما ندير معاه والو. دوكا على 7:30 ندير البريك تاعي، نقعد نقصر معاكم شوية من شوية لهيك. دوك نروحو نزيدو نشوفو وين. Oh merci pour les oh جديدة معايا، c'est pour les étoiles impératrice، merci beaucoup ma chérie. لا قدرتو تزيدو ديروا لي شي partage فضلا وليس امرا، parce que والله غير la page تاعي راهي en plein signal، هو على بالهم البنات. نشوف القوام. هذا هو القوام تاع الروز تاعنا. فازو يعطيك الصحة يا الفحلة، صحة ربي يحفظك اختي. هكذا راني كملت الروز تاعها. دوكا الروز تاع بنتي والله ما يقعد في قلبها. السلطة فلفل، خصني البصل ديالها برك. الوسمه رانا درناه، نحطها في الفريجيدار، نكذب عليكم نحبها باردة، نحطها في الفريجيدار بزما ما نكملها، نحطها هنا في ال frigidaire. Voilà ها واحد خير جد كيفاش راك déranger عفاكم. المهم اللي كيدير كاع الحوايس اللي يقدروا يكونوا يديرونجيو في الكوزينة في الفريجيدار تاعكم، ديك اللي كيديت كلش راح حلولي على bon. هذا الطماطم هذه دوك نحضرها على السمو، بس هادو جاب يا ربي الفلفل ندير في ال blanc، ما نديرش فيها هادو ال blanc خير. فلفل نسديه في ال blanc يبان خير. السلطة تاع الفلفل من بعد نحطها هنا. نقول له يجيب لي القزبر. القزبر واش قلت لكم خصني القزبر يا ربي، القزبر والبصل والخبز. نروح نشوفو هنا ولا حق في الخدمة تاع برا. راني en plein travaux كيما قلت لكم. نروحو نشوفو وين الحق في الخدمة تاع برا. بالك دوك يقول له ديني. شوفوا داري كيفاش راهي، راني en plein، عاود صبيغه، عاود كلش، عاود les lustres، راني شريت les cadres جدد، راهو كلش حابس. ها والله غير راهو عقبها، ها راهو يطلع، راهو يطلع هاد الدنيا كاع يتيك راح ندير فيها المواعن. شفتو؟ دوك نستنى حتى عو يجي يديه دوكا باش يروح يجيب لي واش خصني. صافي انا كملت طيابي. هادو الدوزان كاع يتيك المواعن les services هادو دوك déjà نفرغهم نص، ما نسحقهم ال meuble télé اللي كان عندي. او رجع لي الباربيكيو دوك نحطوه منا، اما تولي مخبيه هذيك تاع الباربيكيو. هادي الدار كاع يتيك دوك نجيب لها des étagères ونولي نخبي فيها كاع الدوزان. هذيك ال trampoline تاع الطفل اللي نرجعها له لهيكا. وهنا الطابله بال parasol دوك نزيد ندنيها شوية لتحتها، يولي شوية عندي شوية رسمو. بصح هاد الدار vraiment vraiment نسحقها، parce que عندي قش كارثي même في الدخلة، قش كارثي. شوفوا يبني فيها sérieux ما تبوجيش هبكا ويخدم مليح. هادي غدوه يكملها impossible اليوم. عباك غدوه الحال شباب. ايه وانا كي شفتها جات هو عولي قال لك، قلت له خليها الغدوه، قال لي بدا اليوم. راني نعاود. ومشي طلعوا لي les commentaires. نكوبيو مالا دوكا ال live ونعاودو نولو من بعد كي نجي نكمل واسمها تاعي، نكمل طيابي وكاع. كي نجي ندير ال break نفتح لكم. يلا يلا نتلاقاو في ال break، حنا مازالت لنا ساعة ونص. تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. نروح ندير شوية واجبات ونتلاقاو من بعد. هيا bye bye.